بناتي الأمارات عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الشتاء دخل بقى، ومن يعني أفضل الحاجات أو أحسن الوصفات اللي ممكن نعملها في الشتاء هي البسكوتات. بتنفع جدا طبعا في الفطار للمدارس. ممكن اخدها معايا في لانش بوكس. بتكون سناكس حلوة وصحية، وموفرة جدا طبعا. انا يعني كميات البسكوت اللي بتطلع معايا من ربع كيلو دي او نص كيلو دي بتعمل معايا كمية حلوة قوي. ويعني عملته كذا مرة، والفيديو اللي انتوا هتشوفوه ده مجمع لكذا مرة انا عملت فيها البسكوتات بانواع مختلفة واشكال مختلفة وبأي قطعات عندك. ممكن تعملي الاشكال التحفة اللي انتي شايفاها، وممكن ازين بقى بأي شوكليت عندي او اسيبهم سادة زي ما تحبي. ممكن يعني التزيين او التوبينج اللي عايزه تحطيه عليه ده، دي حاجه اختياريه جدا، وزي ما تحبي. او ممكن تسيبيه ساده يعني برضو بيبقى حلو جدا. يعني مع كوبايه نسكافيه، مع كوبايه قهوه، بجد بيبقى تحفه. انا هحتاج طبعا لدقيق 500 جرام من الدقيق، وممكن طبعا تعملي نص الكميه، ربع كيلو برضو دقيق هيطلع معاكي برضو يعني كميه حلوه من البسكوت. وهضيف على الدقيق بتاعي معلقة صغيرة من البيكنج باودر، نص معلقة صغيرة من البيكنج صودا، وممكن الاستغناء عنها عادي جدا، بس طبعا البيكنج باودر أساسي، وذرة ملح. تمام كده. وهنخل المكونات بتاعتي. انا بحب انخل المكونات بتاعتي، بتديني النتيجة افضل. ويفضل طبعا ان نوع الدقيق يكون كويس ويكون مخصص للبسكوتات. ولو مش متأكدة من ان الدقيق اللي عندي مخصص للبسكوتات، اضافة معلقة كبيرة من النشا على المكونات الجافة هيديني نتيجة حلوة جدا للبسكوت. تمام. ودي حاجة اساسية برضو، معلقة كبيرة من النشا على المكونات اللي قلناها. وهنحتاج ل 300 جرام من الزبدة، وممكن اقلل شوية في الزبدة، ويعني اكمل الجرامات او المقدار بتاعي بالزيت. تمام. يعني ممكن احط 200 زبدة و100 جرام زيت. تمام كده. هيديني برضو قرمشة حلوة قوي للبسكوت. ودي حاجة انا بفضلها، ان انا مش بحط كل المقدار بتاع الزبدة، لا انا بقلل شوية من مقدار الزبدة وبستبدله بالزيت. وهحتاج طبعا لبيضة بدرجة حرارة المطبخ وفانيليا. واهم حاجة في عمل البسكوتات ان انا ببدأ طبعا بضرب الزبدة كويس جدا، هي والسكر يكون باودر يا بنات. تمام. وهستعمل طبعا مضرب الكهرباء، او ممكن العجان زي ما تحبي. المهم ان انا لازم اضربهم كويس جدا، والزبدة عندي بدرجة حرارة المطبخ. يعني ما تكونش لو في الصيف طبعا ما تكونش سايلة قوي، لا لازم تكون الزبدة ماسكة نفسها زي ما انتم شايفين كده. وهضربها كويس جدا لحد ما تنعم معايا. وبعدين هضيف عليها طبعا السكر البودر، وهضربهم كويس جدا جدا مع بعض لحد ما يديني ما يعني خليط لونه فاتح، ويكون يعني عامل فوم كده زي ما هتشوفوا. تمام. البسكوتات من الحاجات المهمة جدا الأساسية جدا ان السكر يدوب في الزبدة، علشان يعني لما اجي اسوي البسكوت بعد كده ما الاقيش حبيبات السكر في العجين يعني او في البسكوت. فدي من الحاجات المهمة جدا او التركات المهمة جدا، ان انا ادوب السكر مع الزبدة كويس جدا. تمام. هضربهم كويس قوي مع بعض، وبعدين هضيف مقدار الزيت زي ما اتفقنا ان احنا ممكن نستبدل شوية من مقدار الزبدة بالزيت، بس يفضل ان الزبدة تكون اكتر علشان البسكوت معايا يكون يعني طعمه حلو، ويكون النتيجة افضل. تمام. ضفت طبعا مقدار الزيت عندي. عايزه اقول لكم من اهم من المقادير يا بنات تكنيك الشغل، وان انا اصبر شويه على الحاجه، وعلى ان انا اضرب الحاجه كويس، وان انا اعرف اوصل لنتيجه حلوه. تمام. طبعا انا كده ضفت البيضه زي ما انتم شايفين، وهضيف عليها الفانيليا. وهكمل ضرب كويس قوي برضو لحد ما البيضة تختفي خالص برضو مع المكونات. تمام. لحد كده الدنيا تمام. الموضوع سهل جدا. اهم حاجة بس ترتيب المكونات، وان انا اضربها كويس جدا
لحد ما احصل على قوام زي ما انتم شايفين. وكل شويه كده بوقف المضرب وبجيب الاسباتولا وبجيب طبعا اللي على الجوانب كده السكر، بحيث ان كل المكونات تندمج مع بعض. تمام. ودي من اهم ويعني من اهم اسباب نجاح البسكوت، ان انا المكونات اللي في الاول السائله دي كلها تندمج مع بعضها كويس جدا. هنزل بقى بالمكونات الجافه بتاعتي. انا هنا عامله مقدار نص كيلو، وانتوا ممكن تعملوا ربع كيلو عادي جدا وبيدي كميه حلوه قوي برضو. تمام. هنزل بالدقيق اللي عليه نص معلقه بيكنج صودا، ومعلقه صغيره بيكنج باودر، ورشه ملح. تمام. ومعلقه كبيره نشا. قلنا ان معلقه النشا مهمه جدا في ان هي هتديني القرمشه الحلوه اللي احنا محتاجينها طبعا في البسكوتات. وكمان عشان لو انا مش ضامنه ان الدقيق اللي عندي يكون دقيق بسكوتات، ممكن يكون دقيق معجنات، بس انا لو باضافه النشا بحوله على طول ان هو يكون دقيق بسكوتات، وهيديني نفس النتيجه بتاعه دقيق البسكوتات. والبسكوت هيطلع معايا مقرمش وتحفه جدا، وعن تجربه وانا جربته كتير جدا، فاعتمدوا الطريقه دي. وطبعا بمجرد ما بضيف المواد الجافة انا مش بعجن خالص، انا بقلب بس بحيث ان الدقيق معايا يختفي واحصل على عجينة ناعمة زي ما انتم شايفين كده، وهشتغل فيها على طول. تمام. دي عجينة بسكوتات مش زي عجينة الكوكيز. الكوكيز يفضل ان هو يرتاح في التلاجة، لكن العجينة بتاعت البسكوتات عادي جدا ان احنا نشتغل فيها. انا قسمت العجينة بتاعتي ل3 قطع. قطعة حطيت عليها شوية من المفروض ان هي شوكولات شيبس، بس ما كانش عندي، فكان عندي مكعب شوكولاتة فقطعته، بس طبعا كنت حطاه في الفريزر. ودي تركية مهمة جدا، ان الشوكليت شيبس تحطيها في الفريزر بحيث ان انت لما تيجي تفردي العجين الشوكليت ما تسحش في العجين وتدي شكل مش حلو، وتفضل محتفظة بشكل. والجزء التاني كان عندي شوية من جوز الهند فضفتهم عليه، وطبعا تقلبيها كويس قوي مع قطعة العجين علشان تمتزج كلها بجوز الهند، وما يبقاش فيه قطعة فيها وقطعة ما فيهاش. تمام. ما تقلقيش العجينة مش تنشف معاكي ولا حاجة. وطلعت معايا تحفة. تمام. دي اضافات، يعني لو عندك فواكه مجففة ممكن برضو تعملي بيها. ممكن تعملي سادة كده وبعد كده تزينيه بشوكولاتة. يعني التزيين ده بقى يعني حاجة ترجعلك او الحاجات اللي بتفضليها. طبعا طريقة فرد العجينة ان انا باخد قطعة وبحطها على مفرش العجين زي ما انتم شايفين، وبفرد فوقيها كيس تلاجة بكون فاتحاه، وبالفردة بتاعة العجين بفرد زي ما انتم شايفين كده، وبيطلع معايا بكل سهولة. لو مش عارفة تشيلي القطع بعد ما تقطعيها زي ما هوريكم. يعني انا دلوقتي هنا هقطع بالسكينة بتاعت البيتزا. انا ما كانش عندي قطعات مربعة وكنت عايزة الشكل مربع، بحيث ان انا يعني كل حاجة يبقى ليها شكل. يعني مثلا اللي بجوز الهند اللي هو الشكل المربع، القلب اللي هو بالشوكليت، المدور اللي هو بجوز الهند. يعني كل حاجة او بالسكر. يعني كل حاجة كان ليها يعني شكل عندي علشان خاطر يعني اكون مميزة كل حاجة بطعم ايه. تمام. دي برضو من الحاجات المهمة يعني. تمام. انا كده قطعت العجين شكل مربعات بكل سهولة بالقطاعة بتاعت البيتزا. حاولت ان انا اظبط كده الاطراف. وتركايه برضو من التركات المهمة اللي كنت بقولك عليها، انه لو مش قادرة تشيليها او حاسة ان العجينة ممكن تكون طرية شوية خصوصا في الصيف، ممكن تاخدي مفرش العجين ده تسيبيه في التلاجة شوية وبعدين تطلعيها هتطلعيها بالشوكة او بالسكينة هتطلع معاكي بمنتهى السهولة. الشكل هيطلع معاكي بسهولة جدا، وهتحطيه طبعا هتنقليه في الصينية بكل سهولة.
كده انا خلصت الشكل المربع اللي انا كنت عايزاه. وعندي هنا القطاعات المدورة او اي قطاعات بقى موجودة عندك. انا زي ما قلت لك انا كنت محددة كل قطاع لطعم معين من البسكوت عندي. تمام. هعمل بالشكل المدور، وهعمل بالشكل المدور اللي هو فيه تموجات ده، وهعمل بالشكل اللي هو القلب، ونفس طريقة التقطيع زي ما انتم شايفين، ونفس طريقة فرد العجينة. تمام. لازم يكون في تحت العجينة كيس تلاجة او مفرش العجين اللي بنستخدمه، علشان خاطر تقدري تطلعي العجينة بسهولة، وما تلزقش معاكي طبعا في اي حاجة. وزي ما قلتلك انك انتي ممكن تشيلي المفرش العجين تحطيه على صينية او حاجة وتدخليه في التلاجة او الفريزر 5 دقايق، هتلاقي العجينة مسكت وهتقدري تطلعي الاشكال دي بمنتهى السهولة. لكن لو عرفتي تطلع معاكي يعني خلاص تمام مفيش مشكلة. انا طلعت معايا بكل سهولة. وفي وقت في الصيف لو العجينة معايا كانت طرية ومش بقدر اطلعها مفيش مشكلة، مش هقول ان العجينة بايظة معايا، لا. انا هقدر احطها في الفريزر دقيقتين او 5 دقايق لو انا مستعجلة، وهطلعها هتطلع معايا الاشكال بمنتهى السهولة. ولو مش مستعجلة ممكن احطها 10 دقايق في التلاجة هتطلع معايا. بصوا بتطلع معايا بمنتهى السهوله وما شلتهاش في التلاجة ولا حاجه. بس بقول لكم يعني دي تركايه ممكن برضو بنات تقع فيها، لانه ممكن تقول العجينه باظت معايا. تمام. وده الشكل اللي انا عملته بالشوكليت اللي كنت موريه لكم. وده السمك اللي المفروض يكون البسكوت، ما يكونش رفيع قوي عشان ما يتحرقش معايا في الفرن. ويفضل طبعا ان احنا نخرم البسكوت بتاعنا بالشوكة زي ما انتم شايفين كده. ويفضل طبعا ان احنا نخبز البسكوتات في صواني ألومنيوم. وأول ما بيطلع من الفرن يعني بحرك البسكوتات كده بحيث ان هي ما تلزقش معايا في الصينيه. انا خبزتها في صواني من غير طبعا مدهن فيها حاجه، وما كانش فيها ورق زبده. عادي لو عندك ورق زبده ممكن تحطي، انا خبزته من غير ورق زبده وكان تحفه. عندي هنا بقى شوكولاته دارك كانت موجوده عندي، سيحتها في الميكروويف بقى، او تسيحيها على حمام مائي عادي زي ما تحبي يعني. وهنغطس فيها طبعا البسكوت كده، او هنزين بيها البسكوت زي ما انتم شايفين. ممكن اعمل طبقتين، احط بينهم يعني شوية من الشوكولاتة زي ما انتم شايفين علشان تمسك فيها، وبعدين برجعهم الاتنين في البسكوت بحيث ان انا اغطيهم كلهم بالشوكولاتة. وده بيبقى شكل بسكوت البيمبو اللي احنا عارفينه، البسكوت بتاع زمان ده اللي احنا كلنا بنحبه. تمام كده. وطبعا يفضل ان انا اطلع البسكوتات بتاعتي بعد تزيينها بالشوكولاتة على كيس تلاجة مفتوح، علشان لو طبعا حطيتها في طبق هتلزق معايا الشوكولاتة. فيفضل ان انا اطلعها على كيس تلاجة اكون فاتحاه حاطاه فوق الطبق او الصينيه اللي انا هطلع فيها البسكوت بتاعي. وممكن اعمل طبقه واحده على فكره، مش شرط طبقتين. طبعا في برضو انواع بسكوت بنجيبها بتكون البسكوت طبقه واحده. تمام. زي ما انتم شايفين كده الموضوع مفيش اسهل من كده. بصوا البسكوت وطعمته، شكله كان تحفة، وطعمه بجد وريحته في البيت وانتي بتعمليه في الفرن بجد بيبقى تحفة قوي، خصوصا في الشتاء بينفع قوي في الفطار بقى، في العشاء مع كوباية شاي نسكافيه. بجد الموضوع سهل قوي يا بنات، والشغل اصلا في البسكوتات بيبقى ممتع قوي. وان شاء الله تعملوا كمان احسن من كده. واتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولو استفدتوا من الفيديو حطوا لايك واشتركوا في القناه، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.